ترى لو نخسروا لاعب في المباراة هذه بغض النظر على الواحد. حلوة برشا ذيك. شوف زبير، fier d'être تونسي، هاكا panaché عربي وسوري، اما حلوة برشا. كنا فخورين بان توانسة من قبل وبعد وكما يقولوا فيها، والى اخر ايام اعمارنا نقعد ديما نفتخروا ان توانسة زبير. الحمد لله. الحمد لله. في كل الحالات. وتعرف غدوه شنو هما في التاريخ؟ غدوه قداش يجي معناها؟ اي عام ثورة ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. امتحان صعيب عملته لي عبد الخالق. علاش امتحان؟ لا مش امتحان. تصور انه كل التونسيين معناها ينتظروا معناها غدوه بفارغ الصبر. معناها النهار هذاك راهو يرجعنا لذكريات كبيرة برشا برشا. صحيح. كبيرة برشا برشا، وذكريات معناها خلت الشعب التونسي يتحرر من ديكتاتوريه 23 سنة.